يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني،
غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم
رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا
سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا رزاق يا غني، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت
كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله
يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رزاق يا غني يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رزاق يا غني
يا الله يا رحمن يا رحيم.